المهم ربي يحميكم ويعطيكم الخير وربي يبارك فيكم. نهار زين، شو كيف راهو، ان شاء الله يكون ثاني قلبكم زين، ان شاء الله ربي يعطيكم هكذا وحده V6 هكذا وحده هيدا نفس les couleurs، لكن قريب هضرت بالالمانيه، لا ماشي نفس السيارة. ايا ربي يحميكم يعطيكم الخير، تهلا في روحتكم، نحبكم في الله، صلوا على رسول الله. ولا نزيد ندعيكم دعوه زينة، ان شاء الله ربي يعطيكم وحده كيما هذه. ها خبطت رجلي هيك. المهم يعطيكم زوج كيما هذه ويعطيكم وحده كيما هذه. تنضربوا عليها طله V8 biturbo. المهم الدنيا مدنيا. هيا عاودوا لكم، صلي على رسول الله تربح، واضرب الله يدعم خوك، ولا تكن من الحاسدين، وتلاقوا في ساعة زينة الناس زينين. سلام.